نبارك للاستاذ محمد عاشور، اشترى من خلال سفنكس التسويق العقاري في المنصوريه فدان وايراد. الف مليون مبروك يا استاذ محمد، وبلغنا شفتنا ازاي وعرفتنا ازاي ووصلت لنا ازاي والمعامله كانت عامله ازاي. اول حاجه الله يبارك في حضرتك يا استاذ محمد. وانا كنت متابع حضرتك خلال صفحات الانترنت عن طريق تيك توك. فاهل الخير يعني دلونا على حضرتك، يعني صديق شخصي ليا دلنا على حضرتك. كنت الاول رايح اشتري على طريق اسكندريه الصحراوي. وطبعا يعني حصل امور ان انا كان امور نصب في الارض والكلام ده، فكنت متردد ان انا اكلمك. صديق ده كلمني قال لي لا كلم الاستاذ محمد مباشره. كلمته عرف تفاصيل الارض ودلني، والحمد لله يعني خلاني ما حصلش امور نصب عليا والكلام ده. واتفقنا ان احنا فتره معينه لحد ما كرمنا وربنا كرمنا في المنصوريه هنا. وخدت من حضرته فدان وإيرات، يعني ما يقرب عن فدان. والحمد لله يعني بالتوفيق ومن احسن ناس واهل ثقه جدا، ومن الناس المحترمه جدا جدا اللي اتعرفت عليها يعني. الله يسعدك يا رب، ده من ذوقك. ولكن طالما انت حضرتك سيره الموضوع، هنفتح الموضوع ده علشان الاستاذ محمد عاشور على فكره كان متابعنا من فرنسا، وكان هيشتري على طريق مصر اسكندريه الصحراوي، وكان اتعرض لواقعة، مش كان هيتصل، هو بالفعل اتعرض لواقعة نصب. ولكن اهل الخير بفضل الله دلوه علينا. لما انت بقى وصلت لنا وردناك عن القصه دي، وضحنا لك الامر وقلنا لك خد بالك، خد بقى، خليك حذر من نقاط 1 2 3 4، لقيت كلامنا مظبوط لا ولا لا؟ طبعا كلام مظبوط 100%. يعني كان امور نصب، يعني نصب علني. عقد غير موثوق بيه. رحنا الاستاذ محمد وصلنا للشخص سالنا على الاوراق. كل الارض عباره عن نصب في نصب. فالحمد لله الحمد لله ان يعني ربنا يعني يبارك في الاستاذ محمد. قدر يعني ينشلنا من الموضوع او يشيلنا من الموضوع ده، لان كان موضوع نصب فعليا يعني. الحمد لله، من الحمد فضل الله. لله. من حظنا الكويس ان احنا اتقابلنا بيك، ونشكر طبعا الباشمهندس المحترم اللي وصلك بينا. انت كنت متابعنا من اي دولة؟ من فرنسا. بقالي فترة متابع الاستاذ محمد بصراحة، لحد ما ربنا وقعنا في النمرة الخاص بتاعته، تواصلنا بيه مباشرة، ما هو ترددش كان متابعنا الاستاذ محمد من فرنسا ونزل مصر وقابل ناس، وكان هيشتري على الصحراوي، وكان هيتعرض لواقعة نصب. ولكن في ناس شجعوه قالوا لا، على السلامة، انت على مصر اسكندريه الصحراوي، روح لمحمد المصري سفنكس التسويق العقاري. فبفضل الله وصل لنا. وعلى الرغم من كده ما اشتراش على الصحراوي خالص، وربنا كرمه في المنصوريه. ليه كرمه في المنصوريه؟ لان احنا وريناه اكتر من حوالي 15 او 20 عرض. ده حصل معاك فعليا طبعا ولا لا؟ طبعا. عروض الصحراوي كلها مع الاستاذ محمد عروض كويسة جدا، وعروض اهل ثقة. تقدر تشتري وانت مغمض، تقدر تشتري من غير ما تمضي على ورقة وتسيب للشخص ده مالك وحالك. يعني الحمد لله ده من اهل الثقة، معرفة قريبة بس سماهم على وجوههم يعني الحمد لله. ومن الناس المحترمة جدا اللي اتعاملوا معاهم بصراحة. الله يسعدك يا رب. بما ان حضرتك بقى متابعنا في فرنسا، وكنت بتشوفنا في فرنسا، واحنا لينا اصلا متابعين ولينا فولورز في فرنسا كتير، فكلم لنا بقى المتابعين بتوعنا في فرنسا، ويا ريت تكلمهم بقى ايه بالفرنساوي، وتقول لهم تنقل لهم عن طبيعة التعامل مع سفنكس التسويق العقاري. Je suis Acho Mohamed. J'habite en France depuis 2011. Et j'ai parlé avec M. Mohamed, ça fait un mois et demi, 2 mois maximum. Et là, pour acheter quelque chose de Mansouriya, de Sahraoui, Iskandera Sahraoui, et là, à côté de Giza, c'est pas loin. Je voudrais faire le ferme pour les cheval avec un grand pavillon pour ma famille. Euh, on a parlé ensemble pour trouver une solution, un petite, petite pavillon, petite ferme. Et aujourd'hui, j'ai acheté le 4200 mètres carrés pour le faire mon business. Et la première chose, les fermes des cheval. La deuxième chose, le grand pavillon pour ma famille. Après, nous faire des présentations pour les gains, les 200 de France, 200 d'Italiens, 200 de l'Arabie Saoudite, 200 les Émirats. Et nous, tout le monde, et nous voir mon business après un an et demi, et nous ouvrir le ferme, et le grand business, grand ferme de cheval sur le européen, sur les arabes. Si M. Mohamed, il est très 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 gentil et très confiance pour toujours nous parler ensemble
très très gentil pour le parler avec les gains, avec de l'achat de quelque chose, les rebonds, toujours il y a pas de problème. Il a un numéro professionnel pour lui, il a toujours d'ouvrir. Il y a pas à gauche, à droite, toujours toujours sérieux. Il n'y a pas de problème avec des conférences ensemble. Il nous parlait toujours très bien. Et il n'y a pas de problème avec tout le monde. Tout le monde ici le connaît très bien, Monsieur Mohamed. Elle a juste ça. Après, elle a toujours tout le monde, le besoin, la réclamation avec M. Mohamed pour acheter quelque chose. Elle a tout le Sahraoui, Iskandar Sahraoui, il connaît lui très bien. Les bureaux sur Iskandar Sahraoui, c'est Finkis, le Tatour al-Aqari sur le Sahraoui. Et tout le monde le connaît, le bureau. c'est bon. انا طبعا ما فهمتش ولا كلمه باللي انت قلته ده. ممكن اعدلك تاني. بس اول حاجه قلت لهم انا اسمي محمد عاشور. لا انا بهزر معاك، انا بهزر مع المشاهدين. طبعا الف الف مليون الله مبروك، يبارك فيك. ربنا يجعلها قدم السعاده عليك، الله يبارك فيك تبني يا اللي رب. انت عاوزه. احنا على فكره المهندس حمد اشوف المنصوريه، كومباوند المنصوريه جاردن. كان ليه نصيب ان هو اشترى هنا في المنصوريه، وبفضل الله وقفنا معاه برده في الاسعار، وهنقف مع اي حد يشتري من خلال سفنكس تسويق عقاري. كل متابعين سفنكس تسويق العقاري، اتمنى انا شخصيا ان ربنا يا رب يكرمكم جميعا وتشتروا وكل واحد يتملك اللي هو عاوزه. بس اكون سعيد جدا لو ده كان من خلال سفنكس التسويق العقاري. ارقامنا دايما بتبقى موجوده اعلى الاعلانات، ما بنتاخرش عن اي حد في الاستفسار، وربنا يجعلكم جميعا تشتروا وتتملكوا اللي نفسكم فيه واللي انتوا عاوزينه. وتحياتي ليكم جميعا، والف الف مليون مبروك يا الله يبارك باشمهندس فيك يا أستاذ محمد. محمد. الله يبارك فيك يا رب.